السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا سيدي ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا سيدي ربي. اليوم ان شاء الله فيديو جديد، فيديو البنات اللي غادي يعجبكم. بغيت نشارك معكم واحد الكيكه اللي كتجي غزاله، كتجي لذيذه بزاف البنات. غير من الشكل ديالها راه يبان لكم العربون، كتجي البنات زوينه بزاف وتحمر لك وجهك قدام ضيافك وناسك. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم المقادير والطريقه ديال التحضير. شفتوا البنات كيفاش كتجي رائعه بزاف وكتجي زوينه. وبقاو معايا البنات، تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش ان شاء الله نشارك معكم الطريقه ديال التحضير البنات والمقادير. وبغيت نقول للبنات اللي مازال ما تابوناش عندي في القناه، تابونا وشجعوني وشجعوا القناه ديالي ان شاء الله يا سيدي ربي. وشكرا لكم بزاف. وخليكم دابا ان شاء الله يا ربي مع المقادير والطريقه ديال التحضير. اول حاجه غادي نحتاج ناخذ واحد الزلافه اللي كبيره اللي غادي نخلط فيها ان شاء الله الخليط ديالي. عندي 5 ديال البيضات. البنات تبعوا هاد الطريقه والمقادير راها مضبوطه، راه كتجي زوينه بزاف البنات. غادي نزيد على هنايا واحد قبيصه ديال الملحه. وعندي البنات هنايا واحد ليمونه كنحكها مزيان. كنحك ما كنحكش البنات حتى كيبان ليا داك البيض ديال الليمونه، كنحك غير من الفوق صافي. وكنزيد عليها كاس ونص ديال سنيده. وغادي نزيد هنايا واحد جوج ديال ساشيات ديال الفاني. ومن بعد غادي نخلط هنايا الخليط ديالي بالباطور كيف ما كتشوفوا. غادي نخلط هنايا البنات مزيان حتى الخليط ديال البنات كيولي ليا بيض على هاد الشكل. هذا البنات كيولي ليا على هاد الشكل بيض. كنخلط مزيان بالخلاط. ومن بعد كنزيد هنايا البنات، تبعوا البنات ان شاء الله يا ربي المقادير راه كتجي كيف ما قلت لكم كتجي زوينه. عندي واحد الياغورت طبيعي البنات وكاس ديال الحليب. غادي نضيفهم وغادي نبدا نحرك. ومن بعد كنزيد هنايا البنات الزيت ديالي. كنبدا نخوي هنايا غير بشويه بشويه. عندي هنايا كاس ونص ديال الزيت. كنبدا نضيفو غير بشويه كيف ما كتشوفوا. صراحه البنات هاد الكيكه راه كتجي زوينه وهماويه وتحمر لك وجهك قدام ناسك وضيافك. صافي انا كما قلت لكم كنبدا نخوي هنايا الزيت. ومن بعد كنضيف هنايا الدقيق ديالي. عندي هنايا جوج كيسان ديال العنبه ديال الدقيق. وكنبدا هنايا البنات حيت هنايا الباطور وكنخدم هنايا غير بالفوي. كنبدا نحرك هنايا البنات مزيان كنحرك. كنتمنى ان شاء الله يا ربي البنات تجربوا هاد الكيكه هادي، جربوها راه كتجي غزاله. هنا في الكيكه ديالي كامله البنات استعملت 3 الكيسان ونص ديال الطحين ديال الدقيق. ودابا البنات غادي نزيد هنايا نص كاس ديال العنبه ديال الكيك. كما شفتوا معايا البنات انايا هنايا راني الدقيق كنبدا نضيف غير بشويه بشويه وكنخلط وكنعاود نرجع عاوتاني ندير الدقيق وكنخلط. هنا عندي واحد 5 ديال الخمارات ديال ايديال غادي نضيفهم كاملين. وفي هذه المرحله هذا البنات انا هنايا ديجا عندي الفران كنشعلو وكنغوص عليه البوطه. عندي انا الفران ديال الغاز عندي عادي. صافي هنايا كنضيف الخميرات كيف ما كتشوفوا وكنخلط هنايا مزيان البنات. كنخلط دوك الخميرات مزيان كيف ما كتشوفوا البنات. وهنايا داك المول راه ضروري بطبيعه الحال واخا ما كيلصقش. انا ضروري كندهنو بشويه ديال الزبده وكنرشو شويه ديال الدقيق. صافي هنايا غادي ندير الخليط ديالي كامل في الكيكه.
ودابا غادي ندخل هنايا الكيكه ديالي في الفران. ضروري كنضربها واحد شويه مع الرخامه وغادي ندخلها الفران، وغادي نجي باش غادي نشارك معكم واحد الكريمه اللي غادي نضيفها هنايا البنات في الكيكه. عندي هنايا ايطرو ديال الليمون معصور، وعندي هنايا كريم باتيسري. الا ما عندكمش البنات كريم باتيسري تقدري تستعملي المايزينا، ما كاينش المشكل. وغادي نزيد عليهم واحد 3 ديال المعالق كبارين ديال سنيده. صافي هنايا كنخلط هنايا بالفوي مزيان البنات على حساب داك كريم باتيسري ما يتكورش ليا. صافي وكنديرهم من فوق البوطه على نار مهيله. هنا الكيكه ديالي البنات خرجتها من الفران جات محمره. عرفتي البنات مني كطيب كتكون كطيب كيعطي فيها واحد الريحه اللي غزاله بزاف. هنايا ملي جبتها من الفران قلبتها غادي نحيد هنايا المول كيف ما كتشوفوا. شفتوا البنات كيفاش جات مذهبه، جات زوينه. والمول البنات غادي نغسلو وغادي ندهنو هنايا بواحد شويه ديال الزيت عادي كيف ما كتشوفوا. انا راه ديجا انايا دهنته بواحد شويه ديال الزيت. وهنايا عندي كريم باتيسري كما قلت لكم راه هو وجد ليا على هذا الشكل هذا. غادي نضيفو هنايا كامل في هذا المول هذا، حيت الكيكه ديالي ان شاء الله غادي ندخلها الثلاجه كتجي البنات كتقدم بارده. هنايا مني كندير هنايا كريم باتيسري ضروري كنقادو، حيت هاد المول فيه واحد جنيبات ضروري خصك تقادي بالعاشقه. البنات بغيت نقول لكم واحد القضيه على حساب المول ضروري كدهني بالزيت على حساب الكيكه ديالك. مني كتدخليها الثلاجه وكتخرجيها كتبغي تقدميها دغيا كتحيد لك بسهوله. داك الزيت هو باش كيساعدك كتقلب لك الكيكه دغيا، باش حتى داك لا كريم باتيسري كيبقى شاد في بلاصتو ما كيتقطع ما حتى شي حاجه. هنايا هزيت الكيكه ديالي حطيتها هنايا في المول. وضروري البنات هاد المرحله هادي كنورك مزيان كنورك باش داك كريم باتيسري حتى هويا كيتفاعل مع هاد الكيكه ديالي باش كتجيني مقاده ومفينيه البنات. صافي ضروري كنورك ومن بعد كنخشي هنايا في الثلاجه على الاقل البنات واحد ساعه ونص كنخليها في الثلاجه حيت هاد الكيكه كتقدم بارده. ضروري البنات كنورك عليها مزيان كنورك عليها. صافي من بعد مني خرجتها من الثلاجه غادي نقدمها هنايا في هاد الطبيسيل هذا كيف ما كتشوفوا. شوفوا البنات كيفاش كتجي، جات غزاله جات رائعه تبارك الله ما شاء الله. جات زوينه جات البنات مقاده كلشي ليها مقاد، جات مفينيه. صافي هنايا عندي واحد نص ديال الليمونه. البنات تزيين كيف ما بغيتي تزيني غادي تزيني الكيكه ديالك نتو الراس ديالك اي حاجه جاتك في راسك غادي تحطيها في هاد الكيكه هادي. صافي هنايا عندي غير واحد مرصوات هنايا ديال الليمون قطعتهم وحطيتهم هكايا من الفوق. عندي حتى الفرومبوازه البنات حتى هو زينت به.
البنات الكيكه ديالي كيفاش طلعت غزاله، طلعت كتحمق، جات زوينه بزاف الشكل ديالها. داكشي اللي كان في بالي، اللي تخيلته في بالي اطلع هاد الكيكه ديالي هو اللي طلع. صراحه جات زوينه. دابا غادي نقطع واحد المورسو وغادي تشوفوا البنات كيفاش جات من الداخل. راه جات غزاله، جات هشيشه بزاف. وكنتمنى ان شاء الله يا ربي البنات تجربوا هاد لا غوسيط هادي، راها زوينه بزاف. سيرتو اللي كانوا جايين عندك الناس، صراحه راه تحمر لك وجهك، راه كتجي زوينه. شوفوا لي البنات المورسو كيفاش مفينين، كيفاش مقاد، جات غزاله تبارك الله ما شاء الله. وكنتمنى يا ربي هاد لا فيديو هذا يعجبكم، وكنقول لكم اللي مازال ما تابوناش عندي في القناه يتابونا، وخليو لي البنات شي تعليق يكون زوين بحالكم ان شاء الله باذن الله. والبنات انا ان شاء الله كاع الوصفات اللي كتقول لي في التعاليق ان شاء الله غادي نشاركهم معكم، غير صبروا عليا بشويه بشويه. راكم عارفين البنات راه مع الخدمه والتصوير والمونتاج راه صعيبه بزاف والله العظيم. وكنقول لكم ان شاء الله خليكم مع فيديو قادم ان شاء الله، ان شاء الله باذن الله. وشكرا لكم.